اخوي، عندك سفره ودك تجهز لها من الالف للياء، تعال العمارة البيضاء اللي هي يسمونها المخازن، فيها كل ما تحتاجه حق السفر. الحين اراويكم اياها من داخل. هذا السوق فيه جميع احتياجاتك حق السفر، وبالاخص حق الشباب. ما شاء الله تشوفوا عندهم ملابس، تكرمون، احذيه، اشكال والوان. خلينا نشوف لكم احد المحلات اللي عنده. السلام عليكم، كم هذه لو سمحت؟ هذول 5. 5. يعني طبعا هنا اكثر الاشياء عندهم على 5 دنانير، 7 دنانير، ولكن بضاعة جدا جدا راقية وحلوه. شوفوا المحلات فيها تشكيله حلوه، خصوصا الهبات اخر صيحة الموضة تلاقون عندهم شيء صراحة مرتب، تنويعه وايد حلوة. مو بس ملابس عندهم، عندهم الحين اراويكم بعد شنو تحتاجون موجود. اذا احتجت جناط حق السفرة عندهم تشكيله وايد ومحلات وايد موجودة. هذه مثل هذه، هذول بكم؟ 5 قطع 30. 30 دينار، وهذه؟ هذا 4 قطع 20. 20 دينار. يعني كل شيء متوفر في سوق الكويت. سفره مثل ما قلت لكم كشخه، وتبي رايح مؤتمر، رايح ندوه او شيء، ترى هالمكان وايد فيه بدل حلوة وكشخه. مثل عندكم هالبدل على 35 دينار، عندهم اشكال والوان. تراعي كابات مع الدشداشه ومع البدل، عندهم وايد كابات حلوة هني، اسعارهم تتراوح ما بين دينار ونص ودينارين، وتشكيله حلوة. تبي نظارات، ملابس داخلية، فانت داخل هذا السوق كل شيء حق السفرة تلاقيه. تلم شغلك كله وتحطهم بجنطتك وتسافر بارخص اسعار، وموديلات دائما تكون حسب الموديلات الموضة والهبه. انت اذا رايح منطقة بحرية ساحليه وودك بمايوهات، ترى عندهم اشكال والوان هني. السوق شنو بعد فيه حلو؟ عندهم حق المقاسات الكبيرة، اشكال والوان خاصة بالاجسام الكبيرة. بعد شوفوا السوالف الحلوة، ست سوالف، تشكيله عندهم صراحة روعه. اسعاره مثل ما قلت لكم على 5، في على 7، في على 10، على حسب، ولكن يبقى السعر السوق هذا رخيص. عندك هذا المحل حاط لك اي تيشيرت او بنطلون على دينارين، والبنطلونات على 3 دنانير، اشكال والوان. واهم ما يميز هذا السوق ان عندهم خياطين يسوون ترنجات والملابس، بدال لا تاخذ لك شيء جاهز ويمكن يكون ما عندك او مو مريح، تجي هني في خياطين يفصلوا لك ملابس رياضية، تبي بدل، تبي كل شيء تفصال عندهم موجود. اذا حاب تفصل ترننج حق السفرة، هذا ترننج يفصلون لك على حسب مقاسك ب 12 دينار، عندهم التشكيلة اللي انت تبيها. كل شيء في هذا السوق، اذا عندك شاري بدله او جاكيت او قميص او اي شيء، عندهم خياطين هني بس حق التقصير، يعني بو نص ساعة ساعة يجهز لك حسب مقاسك. هذا السوق باختصار متكامل.